السلام عليكم الاخوان، تحياتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. البارح كنا دوينا على واحد الفيديو، قلت في الاخر ديال الفيديو قلت لكم غندويو على كيفاش نعالج العضله، يعني نعالج les points faibles اللي تيكونوا عندي في العضلات، الجهة اللي ناقصه على جهه. OK، معظم الناس وهما ناس الى شفتيهم سطحيا هما ناس غيبانوا لك ذوي افكار تحد الفكر، ولكن هي مجرد اجساد وعقول فارغة. علاش؟ لان الناس ملي كتوصل لواحد ال niveau اثنان لا يتعلمان، متكبر وخجول. هاد الناس لم يخجلوا بل تكبروا على المعلومة. هادشي غدو معاه وحشومه وعار. دابا انا غنعطيك، نحاول ننصحك ونخليوه في النطاق. اول حاجة ما تنخدمش 70 répétitions هنا وهنا، غنضرب 10 ديال répétitions. حق لا، راه هادي غطلع، ملي غطلع هادي غيوقع choc ما بين هادي وهادي، هادي غطلع l'effort ديال المقاومة وهادي ما غتبقاش عندها، غتولي ناقصه، خاصها هي تطلع، خاص تولي عالج هادي ثاني تطلع هادي نعالجو هادي. يعني هذا مشكل موراه مشكل، يعني حل تابع مشكل، فهمتي؟ شنو هو الحل اللي هو النهائي؟ هو انني تنخدم كل ايد، التمارين اللي كيكونوا منفردين، يعني كل ايد بوحدها. مثلا les haltères، عندي les haltères في ال plat، غادي نطلع هادي، كل ايد هنا خدامه كطلع تقولها لراسها، فهمتيني؟ هادو هما التمارين اللي تنطلع، هما اللي تنخدم عليهم بزاف. تنبعد من التمارين، كان ماشي كنبعد منهم، وانما تنخليهم اساسيين، وتنطلع التمارين اللي تيكونوا معزولين في اليد بالضبط في ديك العضلة اللي تكون عندي ناقصه. ماشي غنحيدهم في كلشي، في العضلة اللي تكون عندي ناقصه. مثلا عندي صدر، صدر غنضرب l'haltère، غنضرب machine، غنضرب كابلي، فهمتي؟ barre غنخليها مثلا في ال bench press ولا في l'incliné، فهمتي؟ هادو هما الوحدة اللي كتبقى. تنحاول نقلب على الايد المنفردة، غادي نحاول نزقي الايد. مثلا عندي point faible في اليسار، غنزقي اليمين، غنبدا باليسار هي الاولى تاخد حقها، غنبوشي اليسار توصل لها الخدمة تكون مزيانه، نفس ال série نفس ال répétition، هادي تقل هادي، فهمتيني؟ غير هي ملي غتبدا بهادي كتكون فقدتي شوية ديال الطاقة ملي كتدخل لهادي، فهمتي؟ هنا غتلعبها على الطاقة ديال الجسد، ماشي كتلعب على l'effort complet ديال العضلة، كتولي تطلع جهد هنايا وكنخلي جهد هنا، لا، فهمتيني؟ نتمنى تكون وصلت الفكرة، حيت الفكرة واضحة سهلة. تمارين الايد تكون ايد بوحدها، نبدا بالايد اللي ناقصه، صافي، ماشي نطلع 70. دابا راه حيتاش دابا علاش قلت هاد اللعيبة؟ حيت ملي جاو عندي بزاف الدراري وسولوني، ومنهم واحد قال لي واحد اللي هو عملاق من العمالقة، قطع عليه ديال الخير.